بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا فيكم مشاهدينا الكرام بأول فيديو إلي على قناتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي تهاني السورية وبدي أشارككم فيديوهاتي على هاي القناة. بتمنى إذا عجبتكم هاي القناة تابعوني وتعملوا لي لايكات. مثل ما كنتم شايفين، نحن كان يوم الجمعة، ويوم الجمعة هو يوم فضيل على الأمة الإسلامية كلياتها، وهذا اليوم بنستغله بقراءة القرآن، بالأذكار وبالأدعية والدعائهم مستجاب بهذا اليوم، خصوصا عند قبل ساعة المغرب. بتمنى يا رب الله يجعل هذا اليوم يوم عظيم إلنا كلياتنا، وبتمنى منكم نستغل هذا اليوم بالطاعات وما نحكي على فلان ولا علان وهذا عمل وهذا سوى، لا، نلتهي بأعمالنا، بأذكارنا، بأشغالنا، ونترك الأمر لصاحب الأمر، لأن كلياتنا مقصرين بهالحياة وناقصنا أيام كتير لحتى نقعد نستغفر ونتوب على كل أعمالنا. الله يجعل أيامنا كلياتها مليئة بالطاعات وذكر الله والابتعاد عن تشغيل بالنا بالناس وشو عملوا الناس. وهلأ بحب أعرفكن عن حالي. أنا اسمي تهاني السورية من حلب، وعندي ولدين وعايشة بالريف. بتمنى هيك أجوائي وفيديوهاتي كلياتها تعجبكم. وهلأ مثل ما كنتم شايفين أنا عم بقشر بطاطا. اليوم بدي أوديهم مفركة بطاطا مع اللحمة. بيقولوا لك أكلة الشطاطة مفركة بطاطا. إيه والله بده شغل، لا بطلع وهذا الحكي ما له طعمة. بدنا نقشر بطاطا وبدنا نغسلها ونوقف على هالغاز، يعني ما بعرف منين بطلعوا هالحكي. ليش في بهالدنيا شي سهل؟ كل شي بهالدنيا بده شغل، ما في شي سهل. إذا بدك تعمل بريق شاي بدك توقف على هالغاز تعمله. الله يعطينا الصحة والقوة ونقوم نشتغل، لأن إذا ما قمنا مين بده يساعدنا؟ ما حدا عم بيساعد حدا، لا حدا عم بيدق الباب على حدا، لا حدا عم بيسلم على حدا. مدري الصايبة هالناس. وهلأ مثل ما كنتم شايفين، بقسم البطاطا بهالشكل هذا، لا رقيقة ولا سميكة. وهون بحط الطنجرة على النار، بحط شوية سمنة، وإذا عندكم كمان ليا بتطلع كتير طيبة، بس أنا ما عندي. حطيت سمنة وكم بصلة هيك فرمتها ناعم، وحطيت لحمة. هون بقى اللحمة انت على حسب جيبتك، معك مصاري حط لحمة، ما معك مصاري لا تحط لحمة، بس كمان بدون لحمة. في ناس كمان بحطوا لها قرن فليفلة حمرا، قرن فليفلة خضرا، انت على كيفك حسب استطاعتك. يعني ما بتتاكل بدون لحمة؟ لا والله بتتاكل. ايش يعني اكلنا كله لحمة؟ اكذب عليكم اقول لكم اكلي كله لحمة؟ لا والله، يوم هيك ويوم هيك بنمضي على حسب استطاعتنا. وهيك مثل ما كنتم شايفين بنقلبها لحتى تستوي، وبنحط لها ملحاتها، بنحط لها بهاراتها مشان هيك تطلع هيك منغنغة وطيبة. وهون على الطنجرة الثانية جاب لي يحيى جوزي شوية فول أخضر، قصدي بعمله شوية رز بيطلع هيك طيب. أول شي هيك بحط سمنة، بعدين بحط لها لحمة، وبحط الفول الأخضر. هلأ في ناس بتقشره، أنا ما بقشره، هيك بحطه حبة كاملة هيك مشان يضل واقف بقلب الرز وبيطلع طعمته طيبة. وهي هون هيك حطيت هالسفرة، حطيت صينية البطاطا، وفعلا كتير كتير كانت هيك طيبة. طبعا مع فليفلة حدة، وعملت لبن ايران. مع خيار وثوم ونعناع يابس. أنا بحبه هيك مريق، ما بحبه سميك لبن نيرون. وهي كمان رز وفول طلع طيب. نسيت أقولكم إنه البطاطا بنحط لها شوية مي قبل ما تستوي. طبعا هون بعد ما خلصنا هيك الغدا قلنا نطلع لنا شوي، هيك كان في شوية شمسات برا، قلنا نطلع شوي نشم هوا. هون هيك قدام بيتنا يعني في هيك هاي الفسحة، طبعا هاي اللي مو إلنا، لجيراننا يعني اللي ساكنين جنبنا. نطلع هيك بتمشى لنا شوي، هالولاد بشموا هوا. الواحد فعلا يعني لولا هيك هالفسحات والله كان طقت روحنا نقعد هالبيت. أحسن واحد ما يروح يقعد عند حدا ويسم بدنا بالسمية الكلام، لا خلص الواحد هيك قد الله واسعة، بيطلع بيشم هوا بيرفه عن نفسه. لسه فوق قعدة البيت نروح نسمع كلام طالع نازل، قال يا بيتي يا بوتاتي يا مستر لي عويباتي. وهون بعد ما جينا، طبعا احنا جينا هيك عند المغربيات، جينا على البيت. وبعد ما هيك عشيت هالولاد سندويشات زعتر لأنهم جاعوا، عشيتهم زعتر. وبعدين هيك حطيت شوية نقرشة، قعدت هيك اتنقرش شوي، حطيت شيبس، حطيت شوكولا يعني من قريبه. أحلى شي بالإنسان يعمل لحاله أجواء، ما يستنى حدا يعمل له أجواء، هو يقوم لحاله يعمل ويساوي، لأنه ما حدا لحدا بهالدنيا. نحن إذا ما بسطنا حالنا ما حدا بيبسطنا، إذا ما رفهنا عن حالنا ما حدا بيرفه عنا. لا خلص بتكيف مع الظروف يلي نحن فيها وبنقعد. إيش بدنا نساوي؟ الحمد لله رب العالمين على نعمه الكتيرة اللي لا تعد ولا تحصى. دايما لازم نحمد رب العالمين على كل نعمة عطانا إياها، ودايما نحمده على النعمة اللي نحن ما بنعرفها، لأنه في كتير نعم نحن ما بنعرفها ونحن سهيانين عنها. وأنا دايما بقول بأنه النعم يلي ما بنعرفها هي أكتر من النعمة اللي بنعرفها. وهذا كان فيديو إلي لهذا اليوم، بتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو وينال إعجابكم. هلا أكيد رح يطلع لي ناس إيه شو هالفيديو هذا، شو هالفيديو، نالو طعم نالو معنى. حبيبتي هذا الفيديو إلي أنا ما انبسطت فيه وصورته هيك بكل رواق، هذا اللي عندي، وما عندي أنا والله لا فيلا صور فيها ولا عندي هالأشياء هاي يلي بتشوفوها انتو على هالنت، مثلي مثلكم.